كيجي البافتوح كيدي العيالات اللي شوية مثلا صغار، يعني ما غيعرفوش الفيلا شمن بلاصة جات، راه كيدور بيهم، كيجيب داك الثلاثة ديال القرود وكيجيب. اما كاين اقبح حاجة في الدنيا اخوتي، الانسان يقدر الفقر يجهل بنادم. مني ماتوا خرجت على السر ديالها، ما بقاتش تخليه. واش فهمتي؟ السلام عليكم اخوتي ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الحبيب الف مرة يرضى. هنا خويا هاد القصة هادي، يعني كاينين بعض الناس كيربيو الحيوان سامحهم الله، ولكني كيرتكبوا واحد الذنب. حنا ما كنقولهمش على ما تربيوش الحيوان، تربي الحيوان فعلا غادي تبغي هادي جيب له حيوان بحاله. هذا قصة بلا ما نحرقوا الاشواط. هذا كان واحد السيد اخوتي، سيد لاباس عليه، وهذا السيد عنده الفيلا، ويعني من الناس الاثرياء، مبلي عنده ثلاثة ديال القرود مربيهم عنده في واحد الجناح، عنده الوليدات ديالو وكذا. المهم تاري انسان لاباس عليه، هذا ما نقدروش نقولوا سميتو، ربما يتابعنا السي علاء ولا هادي. وهاد الناس اللي وقع لهم هاد الشيء ما نقدروش. المهم هنا في فاس وقعت في المدينة ماشي برا باش نكونوا واقعيين. عنده هاد ثلاثة ديال القرود، واحد النهار اخوتي مربيهم هادي، هاد ثلاثة ديال القرود هو يعني حسب يعني اللي كيعاود واللي كيعاود الاصدقاء ديالو كيعاود كيقول لك هاد ثلاثة ديال القرود ضروري خصهم يعني يمارسوا، يعني قال لك مني ما كيمارسوش قال لك ما كيبقاوش طبيعيين. اش كيدير هو في ذاك الايامات ديال البرد؟ كيجيب الطوموبيله ديالو، وكتعرفوا 6 ديال الصباح كتجي في الظلام، لين كيجي الخوت كيجي لهنا البافتوح، كيجي البافتوح اش كيدي؟ كيجي البافتوح كيدي العيالات اللي شوية مازالين صغار، فهمتي، متوسطين ومازالين صغار، بالله غادي يمشيو له للفيلا ديالو، مع كيجي هو بواحد الهيئة والطربوش وطني والجلابه يعني والطوموبيله يعني كتبقى الصابون اخوتي. كيعزل اجي انت اجي انت، كتعرف الناس الفقراء ملي كيشوفوا بحال هكا لاباس عليهم كيطلعهم في الطوموبيل. اللحظة اخوتي اللي كيطلعهم في الطوموبيل هو ذكي، اش كيدير؟ مني كيطلعهم في الطوموبيل بساكن على ما كيعاودوا بساكن هاد العيالات هادو، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، كيبقى كيدور بهم، ماشي كيمشي direct نقولوا غادي يطلع من هنا ويدور ويمشي للفيلا ديالو، لا، مع داك الظليمه ديال 6 ل 5:30 ديال الصباح كيبقى كيدور بهم من هنا من هنا، عاد كيمشي للفيلا. هذيك الدورة كلها اللي كيدور بهم باش مني لا مشاو يبلغوا البوليس، هنا كنسبقوا لكم عاد نكملوا، لا مشاو يبلغوا البوليس فين كيجا شكون هذا، يعني ما غيعرفوش الفيلا شمن بلاصة جات، راه كيدور بهم. ما عليناش، دار بهم كما هكا كيمشي كيدخلهم كيديهم لذاك الجناح، داهم لذاك الجناح. اول ما بدا بهم جبد لهم الفوط والبنوارات، قال لهم غادي تدوشوا. اول ما بدا هنا بساكن هاد العيالات ديال الموقف دخلهم ما بيناتهم الوسواس، دابا مازال ما بين لهم، دخل ما بيناتهم الوسواس اللي واش حنا جايين هادي ولا جايين ندوشوا؟ قال له حنا جايين نخدموا، قال له لا غير باش تدوروا في الدار نقية وكذا، يكونوا العيالات يشموا فيكم رويحه زوينة. ربما يعني قالوا ربما هاد الناس الاثرياء يعني هذا هو كي كينوضوا من النعاس كيدوشوا كل صباح، كيدوشوا فعلا، كيدوشوا دوشوا، خرجوا بال peignoir ات ديالهم، خرجوا قال لهم سيروا للبيت لهيها، ها الحوايج غيجيو لكم. ملي مشاو للبيت لهيه كيجيب داك الثلاثة ديال القرود وكيجيبهم كيدخلهم عليهم. قال له شنو؟ قال لهم غير جلسوا، هاد القرود راهم غادي يمارسوا معاكم، انا مربي هاد الثلاثة ديال القرود ومرة مرة كنجيب لهم العيالات. وعطاهم 2500 درهم للوحدة. علاش عطاهم هاد 2500 درهم؟ غتقولوا لي علاش عطاهم 2500 درهم وعطاهم الوريقه l'ordonnance باش يشريو هاد الدواء. المهم مارسوا عليهم. كتعرف قال لك القرد على ما كيعاودوا هما، قال لك اخاي ما كيشبعش، حمقوهم عذبوهم مرتوهم بساكن الى تا الليل. نفس الطريقه، دوشوا، لبسوا الحويجات ديالهم، قال لهم غادي تمشيو دابا وغادي تشريو هاد الدواء دابا وغادي تشربوه، ربما غادي يوقع لكم يعني داك السيدا ولا l'hépatite C ولا كما كيقولوا، كما وقع للعلاوي اللي عاودنا القصة ديالو مع القوريه، تتقطعوا يديه ورجليه. واش فهمتي؟ لان واحد الخريجه نقول لبعض الناس، السي علاء، كاين بعض الناس عندهم واحد الافكار وهميه. ديال اش هاد وهميه؟ كيقول لك الانسان مني يوصل العمر لواحد العمر ديال 80 او 70، يعني العدالة ما كيتحكمش الا دار. شوف اخويا، انا غنزيد نقول لك وغنزيد نوصل لك الفكرة وغنزيد نفهم لك. كان معايا انا بنادم محيدين له يديه ومحيدين له رجليه، وكنديوه للفيسي، كنجلسو في الفيسي وكنغسلوه وكنوكلوه. معايا بنادم واكل قتله معوق جاي في الكروسه، الكروسه كتحط وهو كينعس في ال chambre، والسجناء اللي كيقابلوا خوت السجناء. راه الله ودي في العمر ديالك 100 سنه، سوا الا متي صافي كيطلقوك كيدفنوك. اما كاينش داك الدفينه، لا كيدفنوه كيديروا عليه السناسل، كيديو العائلة ديالو، ما جاتش العائلة ديالو كيمشي لفدان الغربه. غير باش يفهم بنادم واحد الحاجه، يمكن في القضية ديال الضرائب، واش فهمتي؟ قضية ديال الضرائب ولا هادي كيتعفى منهم الا وصل لواحد 90 سنه. هذه هي اللي كنعرفوا اللي كاينه. ونكملوا على القصة ديالنا. قال لهم غادي تمشيو دابا غادي تشريو داك الدواء. فعلا عاود نفس الطريقة خوتي، ركبهم، بقى كيدورهم كيدورهم كينزلهم. من هي وحده مريقله، من هي وحده كتمشي كتشري الدواء. من هما جوج طمعوا، قالوا ربما غير كيدير هكا ولا هادي، طمعوا بداك هادي، ما بلغوش. تتبلغ ما بلغوش، غير باش تعرفوا خوتي، تتبلغ ما بلغوش. هادوك الجوج بقاو كيعانيو كيعانيو، ماتوا في واحد المدة قريبه. هذيك الاخرى يلاه هاد الايامات راها توفات ومشات عند الله. علاش؟ من داك القرود اللي كانوا. يعني شو الانسان اخوتي، علاش حنا كنقولوا بساكن حتى داك الناس، حنا كنعطيو يعني واحد رسالتين، قال لك سيف ذو حدين. علاش؟ رسالة للناس اخوتي اللي لاباس عليهم، اتقوا الله وخاف الله وما تستغلش الفقر ديال الناس الفقراء، يعني ودير فيهم ما بغيتي. واش فهمتي؟ لانه ما غادي تطمعهم. كان قلتي لهم يعني 50,000 ريال كما كيعرفوا هنا الناس 2500 درهم، راهم غيمشيو غيقولوا ما خاسرين والو. ولكن مساكن ما تستغلش الضعف ديالهم. كاد الفقر ان يكون جهولا. راه الفقر اما كاين اقبح حاجة في الدنيا اخوتي، الانسان يقدر الفقر يجهل بنادم. وانت عاوده اختي، اخالتي، اعمتي، امي، ماشي شاف الربيع ما شاف الحافه، ماشي تشوفي الهيئة وتشوفي يعني الانسان الدبلوماسية والطربوش وطني والدراعيه والطوموبيل والفلوس وتقولي هنا نبات، تصدقي في خبر كان. لا، الله يحسن العوان. راه بنادم الا ما خرج باش يمتهن يصبان ولا يسيق، راه ما غيلقى ما يدخل لولادو. هكا حال المغرب وهكا حال الدولة الافريقية. راه الله خلق الغني وخلق الفقير، الفقير كيخدم على الغني والغني كيعطي للفقير، وهي غادية شي كيعطي لشي. ولا كنتي هذه القصة هذه كي دارت تشاعت في الحومه؟ تشاعت اخويا هادي من هذا الجوج هادو اللي ماتوا، هاد السيدة اللي بقات مني ماتوا خرجت على السر ديالها، ما بقاتش تخليه. واش فهمتي؟ ما خلاتش هاد السر، قالت لهم قلتها لهم كيفاش تا هاش وقع لنا وهاش وقع لنا وهاش وقع لنا، عاد تشاعت وعرفوا يعني شنو هي هذيك، يعني عاد ماتت ولكني طالت. حنا ما نقولوش يمكن داك الدواء خدم الفعالية ديالو وماتت تموت الله، عاد فشات بداك السر. هادشي وقع في شي حقبة قديمه. لا، اي طلع ماشي قديمة بزاف هذيك، يلاه ماتت دابا هذه مني ماتت عاد قالت هاد يعني في الحي فين ساكنة يعني هذه شاعت وتعرفات. واش فهمتي؟ وبحثت انا فيها ومشيت للحومه ولقيت يعني هاد المسالة هذه ديال الانسان عنده القرود، هاش وقع هاش وقع هاش وقع هاش وقع. وهذاك بمحض الصدفة ربما كل مرة من موقف كيمشي ما ولاش جا لهنا الباب مفتوح. من هذيك المرة ما ولاش جانا. لا، وهما مني عطاوهم ذاك المبلغ، وكان تعرف شي شوية قديم، هذه تكون واحد 25 عام ولا هذه، وكتعرف 50,000 ريال راه ليها يعني شان، ما يعني هما براسهم لا مبالاة، ما داوهاش في يعني ما داوهاش في داك الشيء. ماشي نقولوا مشاو déclara وحنا هادنا درنا، شدوا داك المبالغ من هي وحده شرات داك الدواء، الاخرين ما شراوش وتوفوا. حنا عطينا يعني يا خوتي هذه عبره، يعني عبره للناس، خذها معقول، ماشي تاخذها ورا هذا غا حكاوي ورا كيقولوا الخاويات، اخذها خايب بالمعقول. انا اللي عليا كنعطي العبرة، وانت اللي عليك خذ وتصنت. كنتي من الناس يعني اللي عندك فكر وكتفكر وكتحلل، راك غادي تاخذها بجدية. كنتي ما عندك غرض، عندك الدنيا هانيه، واحد النهار غتقول ما ديتش الري ديال هذاك مسكين اللي كيعاود لنا هاد القصص هادي. والسلام عليكم.